السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. نقول لكم مساء الخير، مساء النور ومساء الورد والياسمين. اليوم جبت لكم un vlog ولا الفيديو تاع اليوم هو عبارة عن un vlog. هذا ال vlog واش فيه؟ كانت عندي الفرصة انه يعيطوا لي من غرفة الصناعة التقليدية تاع مدينة وهران باش نطلع ل Alger وندير une formation de 3 jours، le 17، le 18 et le 19 في الجزائر العاصمة، في المدرسة العليا للفندقة والإطعام. شوفوا، انا كان عندي un programme chargé déjà هنا في وهران. كانوا عندي les tests de qualification تاع المتربصات تاع تكوين مهني، كان عندي تانيك كانوا عندي des séances مع تلاميذ، mais ما نكذبش عليكم ما حبيتش نعطي هاد la formation. غير عيطوا لي قلت لهم oui نطلع. c'est vrai que ما كنت موجده روحي ما والو، mais كي يجوني هكا les occasions ما نحبش نراطيهم، parce que هاد les occasions c'est pas donné وتانيك ما يجوش كل وقت. وهاد les formations زعما يزيدوا من l'expérience والتجربة تاع الحرفي. c'est pour ça ما لازمش autant que حرفية نراطيهم. donc كيما قلت لكم، قلت لهم oui و j'ai annulé كامل ال programme اللي كان عندي في la semaine وطلعت للجزائر. وجدت روحي وطلعت للجزائر، وكان الاستقبال حار، زعما تقابلونا vraiment un accueil chaleureux. استقبلتنا المديرة تاع الصناعة التقليدية تاع تيبازا، parce que هما اللي كانوا داروا l'organisation تاع هاد la formation. هاد la formation كيما قلت لكم كانت في إشرا في Alger، في عين البنيان، وكانت interne، يعني قرينا ودرنا التكوين en même temps كنا نباتو تما وكنا مقيمين في هذه المدرسة. شوفوا، في الإقامة ما عندي ما نهضر لكم، super luxe، كلشي bien، les chambres ملاح. تلاقينا تانيك مع ناس ملاح، تلاقينا مع حرفيين من d'autres ولاية، كانوا 22 ولاية كانت تما، منهم وهران اللي كنت انا حاضره من وهران، كانوا من الشرق، كانوا من الغرب، كانوا من الوسط، وكانوا من جاو حتى من ورقله، يعني من الجنوب الجزائري. oui، ça fait vraiment plaisir. كنا كامل نهار نكونوا في رحبه، ومور العشاء تانيك نقعدوا نقصروا ونهضروا، كل واحد يعطي التجربة ديالو. bon، اللي كانوا تما قراب ل Alger ما كانوش يباتوا معانا، mais كنا même كي نتلاقاو au cours de la journée كل واحد يعطي idée هكذا ولا يعطي l'expérience تاعو في المجال ديالو، parce que ما كانوش غير les spécialistes du chocolat، كانوا كل واحد واشن. تعرفنا على spécialités جدد، تعرفنا على واش راه كاين، كل واحد يحكينا على الولاية تاعو. vraiment شوفوا، في هاد les formations زعما هذه هي الحاجة الايجابية اللي تكون في هاد les formations، انك تتلاقى مع حرفيين واحد اخرين وتعرف واش راه صاير au niveau de l'artisanat de chaque ولاية. هذه هي. وتانيك surtout ملي بدا الكوفيد زعما حبسونا بزاف هاد les activités، mais مع الاخر زعما ولينا نديروهم. وكما قلنا، الحاجة المليحه انه هاد les formations يعاونونا حنا تانيك، وكانت هاد la formation destinée pour les formateurs، يعني كل واحد فينا راح يروح الولاية تاعو وراح يدي هاد la formation باش يفورميها في الولاية ديالو. bon، انا ما عنديش يعني خبره كبيرة في الشوكولاته، mais vraiment ça c'était très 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 intéressant pour moi. وكان شوفوا، حنايا autant que artisan الحاجة المليحه والحلواجيه، c'est vrai، mais ما نحبش نقعد غير في ال domaine تاعي، ما نحبش نقعد غير في يقولوا حلواجيه، صناعة حلويات تقليديه، تقعدي غير في هذاك ال domaine تاع الحلويات التقليديه، parce que شوفوا، pour être un chef و pour باش تكوني connue، باش تكوني يعني عندك ديري الاسم تاعك، ديري اسمك في المجال زعما en général تاع الحلويات وكاع، طيحه ونوضه، هي ماهيش حاجة سهله، parce que المنافسة راهي كبيره. و vu حنايا في وقتنا كي بديت انا ما كانوش عندنا امكانيات كبيرة كبيرة كيما اللي راهم دركا. donc شحال من خطره تجي عندك شي وحده هكا من les stagiaires ديالي تسقسيني، تقول لي يا مدام راني حابة نولي. لي كيما نتيا وكاع. هي ماهيش حاجة صعيبة، المهم الواحد يخدم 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 و il faut tenter كل شيء. C'est vrai que كيما انا قلت لكم، انا الحلويات التقليدية ومن بعد عاودت زدت درت الحلويات الغربية اللي هي la pâtisserie، وكل خطره تبان لي حاجه، كل خطره نحب نعرف كامل les domaines، كي شغل تدي ثقافة عامة في كل شيء، تعرفي واش في ال pâtisserie، واش في هادي، بالك تقدري ترفدي حاجة منا تعاونك في خدمتك، منا بالك تقدري تعاودي تبدلي رايك، ما تخدميش الحلويات، تبغي زعما ما تخدميش gâteau traditionnel، تعاودي تخدمي pâtisserie، تعاودي تخدمي الاخرى. انا المهم عندي شغف كبير اني كل خطره نحب نتعلم حاجة جديده. الواحد même راني نكبر، mais كل ما نتعلم حاجة تجيك هذيك شغل ما تشبعيش، كل ما تتعلمي حاجة تحبي تزيدي تشوفي حاجة واحدة اخرى خرجت، ماذا بك تزيدي تتعلميها، وماذا بك تكون عندك زعما هكذا idée عليها. C'est vrai que peut-être ماكش حتعاودي تقريها ولا ماكش حتستعملي ديك الحاجة ولا ماكش حتخدمي في هذاك le domaine، parce que شوفوا، كي تكونوا حرفيين وتكونوا تحبوا المهنة تاعكم، كي تكون طيحي هكا في تكوين ولا وتتلاقاي مع الناس في داك المجال، ça se peut تحسي روحك راكي كيما نقولوا في l'univers تاعك، ça se peut تحسي ما تحسيش روحك à l'aise. هنايا اللي حتعرفي نتيا واش المسار اللي حتتبعيه، est-ce que حتبعي هاد la spécialité اللي راكي جيتي تتعلميها ولا تبقاي في la spécialité تاعك ولا تعاودي تزيدي تشوفي spécialité واحدة اخرى بالك تزيد تعجبك وهي رايحه. Donc مليح مليح التجربه، مليح هذاك le défi، مليح هذيك كيش يقولوا découvrir حاجات جدد، حاجات جدد، parce que شوفوا، l'artisanat en général راه عالم كبير كبير كبير. وصدقوني كي تلاقينا هنايا وبدينا نقصرو، كاين ناس اللي يخدموا الجوزيه، كاين ناس اللي يخدموا الورد، دايرين des projets هما تاني كان c'est des spécialistes كاع في الحرفيين، spécialistes في التقليدي. Mais صدقوني que à force que قعدنا وهضرنا وكل واحد يعطينا التجربة ديالو وكل واحد يهضرنا على الخدمة تاعو، تحبي تزيدي تحبي هاد الميدان، تزيدي تحبي. وكيما انا personnellement ديت شحال من فكرة من عند شحال من واحد. والحاجة تانيك المليحه انه ما كانش انانيه، يعني ما يبخلش الحرفي، ما يبخلش على خوه ولا ما يبخل على خوه الحرفي ولا le collègue تاعو ولا même الناس، اي واحد. صرت بلي عندهم نفس la mentalité اللي عندي، حاجة اللي عندي نقولها. كيما نقولوا حنا الرزق على ربي، ماشي معناتها كي تمدي واش عندك ولا تمدي le savoir-faire تاعك معناتها ما غاديش تخدمي ولا ماكش حتزيدي تدخلي دراهم، ولا مهم حتى وتكون هاد الحاجة اللي كي تمديها راكي تخدمي بها ولا. Mais صدقوني انه مانيش عارفه، شوفوا، قد ما نفهمكم ما تقدروش تعرفوها حتى تجربوها. وكانت معنا وحده من باتنا، شوفوا، كانت معنا من باتنا، لا عفوا، عنابه، مسكينه، شوفوا، جابت les cahiers تاعها اللي فيهم كامل les formations، قاعدة تورينا وتقولنا شوفوا انا واش ندير، شوفوا انا واش نخدم، وتقولنا هاكو تدو افكار، وهاكو زعما كاش وحده تحب تخدم الجوزية هاي la recette تاعها، كاش وحده تحب تخدم هاد الحاجة هاي la recette تاعها، وتقول لك هذه recette تجارية وهذه recette تقليدية وانتيا تخيري. وكما قلت لكم، شوفوا، هاد المدرسة كبيرة بزاف ويديروا بزاف فيها les événements à haut niveau، يعني المستوى تاعها راقي، ما راش مستوى يعني حابط بزاف. كي لحقنا نهار الثالث، كان النهار الاخر plutôt، كان لازم نخرجوا les valises تاعنا قبل مع 12. Donc انا كي جيت رايحة la chambre تاعي صبت هنايا كاين une salle de conférence كبيرة وكاين هاد le hall كانوا حاطين فيه هكا des expositions. اكو عارفه حنايا عندنا هذيك la curiosité، قلت على ما نروحش نشوف واش راه كاين. هيا راحت صبتهم دايرين تاع كيما راكم تشوفوا، en même temps صورت هكا لقطات باش نوري لكم واش راه كاين جديد. و وتاني تلاقيت مع قامات الجزائر اللي هي السيدة رزقي وتصورت معاها، وتلاقيت مع السيدة بن بريم هي والبنت تاعها. وشوفوا انا كانت عندي عليهم نظره، وكي تلاقيتهم عاود خديت عليهم نظره كامل واحدة اخرى. صدقوني c'est des gens modestes modestes وبزاف متواضعين درجه كبيرة، درجه انه السيدة رزقي شوفوا تصورت معاها ومن بعد عاودت شدت تليفونها قالت لي استناي ما تروحيش حتى انا ندير تصويرتك في تليفوني. والله vraiment ça m'a touchée والله. alors طلعت ووجدت روحي وحبطت، وكيما راكم تشوفوا في الصور وجدوا لنا une très grande salle باش حطينا كاع واش خدمنا pendant هاد les 3 jours في la table، باش يعاودوا تاني كي يجوا les autorités ويشوفوا الخدمة تاعنا و la remise des diplômes والكلمة الاخرانية والاختتام تاع هاد التكوين. المهم ان شاء الله تكون الفيديو تاع اليوم عجبتكم، وان شاء الله ما كثرتش عليكم بالهضره parce que زوج خطرات وانا نديرو بالموسيقى وما يقبلها ليش اليوتيوب على جال les droits d'auteur. ايا قلت معليش نهضر، c'est vrai que راني عيانه وكاع، mais معليش نهضر معكم، c'est un plaisir باش نهضر معكم. وان شاء الله نتمنى تكون الفيديو عجبتكم، ونتمنى ان شاء الله تنضموا للقناة تاعي وتفعلوا الجرس، هذه دائما نقولها لكم على الاخر، وما تحرمونيش من تعليقات الشابة تاعكم. وكانت هذه الفيديو تاع اليوم وال vlog تاع اليوم، نتمنى ان شاء الله يكون عجبكم، ونقول لكم بقاو على خير.